السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم اخوكم كرم، قناة كرم اوف جيمر. طبعا يا شباب، اليوم راح نلعب يا حبايب، اليوم راح نلعب ريال مدريد ضد اتلتيكو مدريد. خلينا نشوف. طبعا راح نخليهم 5 نجوم والوقت 5 دقائق. هاي المباراة يعني ريال مدريد واتلتيكو مدريد، دائما دائما ريال مدريد يتغلب على اتلتيكو مدريد. اتلتيكو مدريد. Warm welcome to all of you. It's John Champion and Jim Beglin. ريال مدريد، دائما ريال مدريد يخسر. Hi John, really glad to be here. Let's hope these teams serve up a real cracker. الكرة عندهم طبعا يا شباب. And we're off. مستحيل ناخذ منهم. لا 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 لا، استعد بزيادة. كريم كريم بنزيما، عافية عافية عافية. تقدم تقدم. يا شباب، شنو يعني اللي يعرف شوف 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 دقيقة دقيقة، شوف شوف تعال فرنانديز. A long shot. Good save. السالفة يا شباب؟ 18 شبكة يا شباب، يعني بس اللي صارت. ما شنو الطريقة؟ بس يا شباب صار أعتقد. لا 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 لا، رولاندو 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 رولاندو، كريستيانو كريستيانو، تقدم حسين. الهوب صار سريع. كريستيانو كريستيانو كريستيانو، سريع كريستيانو كريستيانو كريستيانو. لا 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 لا، جول جول جول! Well struck. It's a good save. هذا هو الجول. كرة خطيرة يا شباب، ونرجع لكريستيانو، ارجع لك. It's a free kick in a والله dangerous كرة قوية. area here. شوف كريستيانو. Be an opportunity. شوف جاب يا شباب، شوف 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 شوف، جول! لا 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 لا، جول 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 جول! كريم بنزيما. شوف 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 مهارات بنزيما. الله الله الله، أهداف، هدف حلو من بنزيما، طبعا بفضل كريستيانو، لأن هي يعني كسر كريستيانو حتى. الله الله، متع الله، هدف رائع. صار عليه أكثر يا شباب، يعني دقائق صفاء عليه. And he shoots from there. Saved by the keeper. لا إله إلا الله. المباراة يا شباب 1-0، 1-0، يعني ريال مدريد 1 إلى الريال 0. الريال أقوى فريق في العالم هو الريال، والله العظيم ما كان أتوقع من الريال. برشلونة مو برشلونة، لا والله مو برشلونة. أقوى يعني من بعض. الله عليكم بنزيما، شوف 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 شوف، الله، هدف رائع والله عليك. شوف شوف بنزيما، شوف شوف من بعيد من بعيد. طب الله الله، بس هدفين باسم بنزيما، يعني صرنا 2-0. يعني يا شباب راح اتحدى روحي، يعني لازم اسجل 4 اهداف هاي المباراة. It's a good hit. The post to the rescue. It's in. عندنا واحد، لا وألف لا عليكم يا أتلتيكو مدريد، والله ما تفوزون، ما تفوتون يا شباب. مباراة 2-1. Be a throw in. No attempt to play the ball. Free kick. تلمون تلمون تفوزون تلمون. Free kick here would be dangerous. خطأ. Will this free kick bring them a goal? Well struck. Can he shoot? الله اكبر، الله اكبر على الهدف يا شباب. شوف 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 شوف، الله، هدف رائع جدا. رجعت لكم يا شباب بعد ما شربت ماي وجيت. 3-1 يا شباب، احنا 3. اوه نوب علي بيجيني بطاقة صفراء 100%، حمراء حمراء. والله راح كريم بنزيما، يعني لاعب مفضل بريال مدريد، كان ما ينفع، يعني بالحقيقة ما ينفع كل يعني شكلها أغلب اللواعب طلعوا، يعني دي ماريا، أوزيل طلعوا، بس أنا قاعد ألعب أوزيل. ليش يقولوا لي ساحل واحد؟ ليش طالع موجود هنا؟ هاي اللعبة قديمة، يعني فيفا 12، هو ب 2012 كان موجود يعني، ب 2016 ما أدري، ب 2015 طلع موجود. دي ماريا والله يعني جول جول جول. Saved by the keeper. ان شاء الله اشجع من جديد. والله أنا تحديت نفسي يا شباب، أربع، لازم أسجل أربع أهداف، يعني بعد مش واحدة أسجل أربعة، وظنوهم يسجلون علي هدفين، يعني إذا هي أخسر التحدي. Well struck. It's a good save. Big opportunity this from the corner. أقدر أجيبون الثاني وأخسر هذا التحدي، بس ما شايف تاريخ العالم أتحدى نفسي. والله خطيرات، يعني يجوز يجون يفوزون، بس حارس وين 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 وين؟ شنو Goes السالفة؟ for a throw in. يلا مارسيلو، 10 مارسيلو. طبعا يا شباب هذا اللاعب برازيلي. كفاية. لا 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 لا، جول لا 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 لا. الله عليك يا بيبي، نقذت ريال مدريد. كريستيانو أول يوم، كريستيانو يعني ما بادع ولا مسجل ولا هدف أصلا، يعني ما عنده شيء زين، فأرجوك كريستيانو سجل في السؤال في هالكسرة. كسروا كريستيانو، بطاقة صفراء والله ما تستاهل. كريستيانو بطل، والله العظيم يعني ضربة هذا اللاعب صاروخية، تجي يعني سريعة جدا. بطل كريستيانو يا شباب، بس يعني اكو عشاق ميسي وعشاق برشلونة راح يضيجون يدي، يعني يقولون انت تشجع ريال وانت برشلونة ريال وشي، لكن كلهم يضيجون، بس انا افضل ان ريال مدريد هو اقوى فريق العالم. شنو برشلونة؟ يعني مو اقوى فريق في العالم. He centres it now. جول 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 جول، نعم جول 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 الرابع. الله عليك الله عليك، شوف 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 شوف، الله والله جول جول رائع يا شباب، 4-1، وأخيرا حقق التحدي مالي، يعني قلت لازم أسجل أربع أهداف، بس شنو ما تحقق، لأن بسجل عليه بعد جول ما يتحقق التحدي وأخسر التحدي. رفع، يلا يلا، أوه زاوية. And it's a corner kick. رفعة قوية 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 قوية. طب يا شباب، راح اسوي برنامج يعني على قناتي، برنامج اسمه تحديات رمضانية. البرنامج هذا يعتمد عليكم، لازم انتم تتحدوني. لا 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 لا. هاي البرنامج طبعا خلص المباراة وفوز. Such a convincing manner. طبعا يا شباب، البرنامج هذا يعتمد عليكم، يعني اسألوني، تحدوني يعني بالتعليقات اللي تكتبوا لي، اتحداك ان تفوز على برشلونة 4-2 مثلا، اتحداك تفوز على برشلونة 10-0 مثلا هيك، يعني اتحداك تسوي برشلونة يعني 5 نجوم، وتلعب ضدهم وتسجل هدفين مثلا هيك، يعني مو بس على فيفا 12 وإنما على جميع الألعاب، مثلا على ألعاب كلاش رويال، على ماينكرافت، قاتل الزومبيين، يعني تحديات رمضانية على الألعاب وعلى ال games. وصل. نهاية المقطع، واتمنى اللايك والاشتراك بالقناة، واتمنى تكتبون تعليق على موضوع التحديات، تكون تحديات حلوة جميلة مثلكم يا شباب. هسه يعني اي واحد يشاهدني اضغط لايك واضغط اشتراك اذا كنت ما مشترك. كان معكم اخوكم كرار من قناة كرار اوف جيمر، مع السلامة.